بسم الله نبدأ. يا ضيوف الختام يا أجمل كلام، يا سحابة غيم ويا أرقى حضور، نرحب بكم جميعا في عشق الرياضة، الخوالف الولادة بالمواهب والنجوم. فريقي الرشيد وستي سانتا هما طرفي هذه الليلة، والطرف الثالث أنتم أيها الأعزاء الكرام، يا من تتواجدون داخل الملعب وخارجه. شكرا لكم جميعا لتلبية هذه الدعوة. للوطن حق علينا، سافيك بدمي يا وطني، يا منبع العز والفخر. نجدد البيعة والولاء لمولاي خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين حفظهم الله. دمت عزيزا شامخا يا وطني. مشاهدينا الكرام، وائل مجري منظم بطولة الأبطال في دقيقة أراد فيها شيء ما، فليتفضل. شكرا لجميع الحضور داخل الملعب وخارج الملعب. أحب أن أشكر في هذه الليلة جميع الحضور اللي شرفوني اليوم، أساسا الفاضل علي القاري. أشكر جميع المتواجدين داخل أرضية الملعب وخارجه. أشكر بعض الجهات اللي ساعدت معنا، بلدية محافظة صامتة، شرطة محافظة صامتة، لجنة المسابقات بالمحافظة. كما أشكر الأستاذ عثمان شبيلي، شكر خاص جدا، الأب الروحي للرياضة في المحافظة الأستاذ عثمان شبيلي. أكرم مرة أخرى الأب الروحي للرياضة في المحافظة الأستاذ عثمان شبيلي. أشكر رابطة طرق الأحياء بالمحافظة على رأس الأستاذ علي مروعي رئيس الرابطة. كما أشكر رئيس لجنة المسابقات الأخ عبد الله فرج ونائبه أبو ثامر. أشكر رئيس البعث السنية الأستاذ عبد عمير. أشكر جميع اللجان اللي عملت معايا. كما أقدم شكري الخاص جدا جدا للراعي الرسمي لهذه البطولة النهائية، محلات أزهار ربيع صاحبها الأخ مصطفى علوي. شكر خاص للأخ مصطفى علوي. أنا ما حبيت إني أتكلم كثير بقد ما إني أشكر الناس، يمكن قصرنا في حقكم كثير، فالمعذرة، وأهلا وسهلا بكم مرة أخرى. شكرا. كأس البطولة الذي تم اختياره وجلبه قبل البطولة بشهر، الكأس الذي يحلم به الجميع، على عتبات الباب يستأذنكم للدخول الآن. استغرق بها نور الكرم، شق البحر نفس الشهر، والليل من بحر حرير، الليل قريب، ليلة لقانا موعد الساعة.
وفي ليلة التتويج البطل من هذا اللقاء الذي يجمع الكثير والرشيد، قصة وحكاية ورواية كتبت وكذلك البطولات على مستوى الشهادة السورية. اللاعب يكفينا فخرا بأن الفريقين مثلان صافا ويحصدون الكثير من الألقاب. لمن سيخضع هذا اللقب؟ لمن سيخضع هذا اللقب؟ عزيزي المشاهد، وعليكم أن تعلموا أن كل العثرات، كل ممرات الصعاب تموت عبرها المحاولات إلا في الديربي المنتظر. الأحلام تتجدد والمواعيد كذلك، وعزائم الرجال ليلى لا تقبل التأجيل. موعد لقب، الموعد ذهب، الموعد حفاظ. يا عمري ذهب، يا عمري والله ذهب. هيا بنا لصناعة المجد، لصناعة التاريخ، لصناعة مجد يتمناه الجميع في هذه الليلة الكروية. كل الملاعب درع بتشعابة العالم، واقف أرق الليالي ومؤنس من وحشة الأيام. إذا